مرحبا بكم في نطيب عندك مع لوسيور. اليوم انا جيت باش نتلاقى مع واحد فيكم ونقترح عليه بعض الافكار اللي تسهل عليه حياته اليومية واللي يدخل الكوزينة ويطيب شهيوات بلا عذاب بلا تماره، وبطبيعة الحال ما نساوش يولي يعطي لكل قيمة قيمة. واحد السيدة جاية غنمشيو نسولوها واش نطيب عندها. السلام عليكم. اهلا، ça va؟ الحمد لله. عندك شي وليدات؟ oui، كاينين جويجات. اذا عزيز عليك تدخل الكوزينه؟ آه، عزيز عليا. ما كيما لقيتي مشكل وانت كطيبي؟ صراحة المشكل هو ال lunch box. موضوع الساعه. اشنو بالك نقترح لك نمشي نطيب عندك، تبغي؟ مرحبا بك، يلا. دابا؟ دابا. يلا. يلا. مريم، غادي نقترح عليك اليوم wrap غادي نديروه سبعات ديال الدجاج، غادي نديرو ليه مليحة وبزيره، شوية ديال الثومه، شوية ديال الحامض، ومن بعد غادي ندوزوه في الدقيق والبيض وال chapelure. مريم، من بعد ما صوبنا الصبيعات ديال الدجاج دخلناهم ال congélateur، دابا غندوزو نصوبو la sauce. في مقلة غادي نديرو الزيت لوسيور باش نشحرو فيه البصيله ديالنا. غادي نشحر معاه حتى الفلفله مريم، شوية ديال الملحه، شوية ديال الابزار، واحد معلقه من مطيشه ديال الحك، شوية ديال العصير ديال الحامض، وها هي وجدات عندنا. وباش نقليو الصبيعات ديالنا ديال الدجاج ضروري من زيت لوسيور. بعد ما الزيت سخنات غنبداو نقليو. صافي، غادي نخليهم حتى يتقلاو، ندوزو نكملو la sauce ديالنا ونعمرو الصوص. من بعد ما بردات، شتي باش كنطحنوها، غنحطوها هنا. غادي نزيدو fromage blanc. ها هي الصوص ديالنا واجده. تبارك الله عليك. وناخذ الصوص ديالي وغادي ندهنها wrap بصيله معسله، وغادي ناخذ صويبعات ديال الدجاج وغادي طويهم كيف ما انت بغيتي طويهم. كيجي عندنا على هذا الشكل هذا. lunch box ديالك ها هو وجد، كي جاك؟ زوين، merci beaucoup خالتي. صحة والراحه، ولكن انا راه ما نسيتكش، صوبت لك واحد انت وماما كيفاش تذوقي. يلا دوقي، قولي لي كي جاك، جاوبيني بكل صراحة مريم. لذيذ، top top. بصح؟ والله. وحتى نتوما الا عجبوكم الاقتراحات ديال اليوم حاولوا انكم تجربوهم، والله ما غادي تندموا، باش حتى نتوما توليو تعطيو لكل قيمة قيمه. لوسيور، باش كل قيمة نعطيوها قيمه.